السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفوا واحد الفيديو اللي غادي نتكلموا فيه على أهم الكلمات اللي كتدخل في الرصيد اللغوي ديال المسرح، سكون نابيل لو ليكسيك دو تhéâtre. On a par exemple exposition. إذا exposition c'est un nom féminin. On dit une exposition. كل الكلمات بطبيعة الحال اللي كتسالي بالتي اي او ان préfixe راها كتكون des noms féminins. On désigne par ce terme les premières scènes d'une pièce de théâtre. يعني الأحداث الأولى اللي كتوقع في واحد المسرحية كنسميوها exposition. Qui donne des indications sur les lieux, les personnages, l'action. بطبيعة الحال في هاد l'exposition كنحطو معلومات اللي عندها علاقة بالمكان والزمان اللي كتدور فيه الأحداث وكذلك الشخصيات ديال هاد المسرحية. L'exposition est donc la présentation des informations indisponibles, je m'excuse, des informations indispensables à la compréhension de la situation au début d'une pièce de théâtre. بطبيعة الحال كنحطو حنا هاد l'exposition في البداية ديال المسرحية. علاش؟ باش ديك الساعة القارئ ملي كيجي يعني قبل ما يقرا مباشرة لا بروميير سين، يعني نقولوا حنا المشهد الأول من المسرحية، كنحطوا له هاد ليكسبوزيسيون باش كيكون على علم بشنو هي الظرفية الزمنية اللي بطبيعة الحال يعني تعاشت فيها هاد الأحداث، شنو هي الشخصيات ديال هاد الأحداث، كيكون عنده واحد الفكرة مسبقة على هاد المعلومات هذه ديال الزمان والمكان والشخصيات ديال المسرحية قبل الخوض بطبيعة الحال في يعني الأحداث الرئيسية. كاينة acte. Acte c'est un nom masculin, on dit un acte. إذن on appelle ainsi la partie d'une pièce de théâtre composée d'une série de scènes ou de tableaux. إذن l'acte هو يعني كاينة المسرحية اللي هي لا بيس دو تhéâtre، هذيك لا بيس دو تhéâtre مقسمة دي زاكت، يعني اكت 1 اكت 2 اكت 3 اكسيتيرا، وهذاك الاكت في حد ذاته راه مقسم من دي سين، سين 1 سين 2 سين 3 الى اخره. اذا الاكت هو واحد التقسيم ديال او التقسيمه ولا واحد الجزء من المسرحيه. يعني المسرحيه يمكن يكون فيها مثلا نقولوا حنا الفصل الاول الفصل الثاني الفصل الثالث الى اخره على حسب واش مسرحيه قصيره ولا طويله. اذا هذاك الفصل هو اكت. كاينه لا سين كيما شرحنا دابا عاد lieu où jouent les acteurs d'une pièce. كاينه المعنى الاول اللي هو بطبيعه الحال الخشبه اللي كتدور عليها الاحداث ديال المسرحيه، وكاين المعنى الاخر اللي هو l'autre sens de ce mot est chacune des subdivisions d'un acte. بحال اللي قلنا دابا عاد المسرحيه مقسمه لا بيس دو تhéâtre كتقسم دي زاكت، وفي حد ذاته لاكت كيتقسم من دي سين. Il y a changement de scène à chaque entrée ou sortie d'un personnage. يعني دائما كندوزو من واحد لا سين السين اللي بعدها ملي كيخرج واحد الشخصية وكتدخل شخصية أخرى. كاينة ديداسكالي. ديداسكالي c'est un nom féminin. Une didascalie est une indication scénique, souvent mise en italique, qui est donnée par l'auteur. بطبيعة الحال لا ديداسكالي هي مثلا كتكون عبارة على واحد الحركة اللي كيقوم بها شي مثلا ممثل على الخشبة، شي حركة، أو مثلا فحال دابا مثلا إذا كان هاد لاكتور غادي ينوض وغادي مثلا يجلس على كرسي او مثلا غادي يشير بيدو ولا شي حاجه اللي ما فيهاش كلام، يعني هذيك كنكتبوها في لا بيس دو تhéâtre، يعني في المسرحيه ملي كتكون المسرحيه مكتوبه على الاوراق كنكتبوا هاد الديداسكالي بواحد الخط بواحد الخط اللي هو كيكون مايل شويه. كنظن انا الجميع كيعرف شنو هي ايطاليك. يعني انتينا مثلا في الوورد او لا في الباوربوينت اي
يعني البروغرام اللي تابع لوفيس، ملي كتجي كتكتب شي كلمه كتقدر بطبيعه الحال تسولينيها، كتقدر ترجعها اونغرا، وكتقدر بطبيعه الحال تحطها اون ايطاليك. فبالتالي حنايا ديك الكتابه اللي كنلقاوها في المسرحيه اون ايطاليك هذيك مباشره كنعرفوها بانها ديداسكالي. Et qui peut concerner les entrées ou sorties des personnages, le temps d'une réplique, les gestes à accomplir, les mimiques, etc. إذا بطبيعة الحال كل ما كيقوم به هذا البيرسوناج، سواء مثلا ملي كيبغي يبدل الصوت ديالو، او لا مثلا يرفع الصوت ديالو بزاف او يخفض منه، او لا شي جاست شي حركه بحال اللي قلت انه يقوم بها. Le texte théâtral se compose en fait de deux éléments, les didascalies et les dialogues. إذن هذاك النص المسرحي كيتميز بجوج ديال الحاجات، كيتميز بالديالوج يعني الحوار، وكيتميز كذلك بهاد لي ديداسكالي. وهاد لي ديداسكالي ما كنقدروش بطبيعة الحال باش نجبروهم في شي نوع د الكتابة آخر من غير بطبيعة الحال لا بياس دو تياتر اللي هي فحال ليكزومبل ديال أونتيغون بطبيعة الحال. Aparté, non masculin. On dit un aparté. شنو هي aparté? Type de dialogue dans lequel un personnage s'adresse au public sans qu'un autre personnage présent sur scène n'entende ce qui est dit. L'aparté est très utilisé dans la comédie car il peut provoquer le rire. إذا l'aparté ببساطة هو ملي كيكون عندك بطبيعة الحال يعني واحد شي جملة أو شي حوار مثلا اللي كيكون كيتخاض على أو كيتقال على الخشبة، ولكن الهدف منه هو اللي كيقول ديك الجملة أو ديك الحوار كيكون كيخاطب فيها الجمهور، كيكون كيخاطب فيها البيبليك. بمعنى شنو؟ بمعنى الشخصيات الأخرى اللي كتكون على الخشبة كدير راسها بحال اللي ما كتسمعش، بحال ديك لابارتي هي بطبيعة الحال واحد الحوار ولا واحد الجملة اللي كتقال غالبا في لي كوميدي، يعني في المسرحيات اللي كتضحك، كنقولوا حنا الكوميديا بالعربيه. اذا في لي كوميدي كنقدروا باش نديروا هاد القضيه هذه بزاف، كتكون بزاف هاد القضيه ديال لابارتي اللي كيكون واحد الشخصيه كتكلم مع الجمهور وفحال اللي بطبيعه الحال ان الشخصيات الاخرى ما كتسمعش، هو حوار ما بينها وما بين الجمهور بطبيعه الحال، غالبا كيكون الهدف منه هو الاضحاك ديال الجمهور. péripétie péripétie non féminin, changement brusque de la situation dans une pièce de théâtre ou un récit. إذا بطبيعة الحال كتكون الأحداث ديال الرواية أو ديال المسرحية غدا عادي كيوقع واحد الحدث اللي كيخربق شوية ديك الأحداث العادية، شي حاجة اللي بطبيعة الحال كتكون كتوقع اللي ما كتكونش بطبيعة الحال على البال، هذيك كنسميوها بيريبيسي. كاينة نو، لو نو، داكوغ، لو نو بوين كولمينون entre les péripéties de nouement et de dénouement. كيوقع واحد الحدث، هذاك الحدث بطبيعة الحال ما كيكون ما عارفينش حنا واش مثلا لنفرض انه اونتيغون كانت باغا باش تدفن الجثة ديال الاخ ديالها، ولكن حصلوها لي غارد. ملي حصلوا هذيك الحراس بطبيعة الحال بالنسبة للقارئ ما عارفش واش غادي تنال الجزاء ديالها اللي هو بطبيعة الحال الحكم بأنها غادي تموت، أو لا غادي يعفو عليها خالها اللي هو الملك. إذن هذاك هو لونو، يعني كنكونوا باقي ما عارفين شيء، هذاك المشكل أو هذيك العقدة اللي وقعت لنا في الأحداث واش غادي يكون عندها واحد الحل أو لا ما غيكونش حل. لو دينومون ce qui termine dénoue une intrigue, une action au théâtre. بطبيعة الحال لو دينومون هو النهاية، هو داك الحدث النهائي اللي كيوقع في الاخر ديال العمل. suivant le genre de la pièce, comédie, tragédie الى اخره، il peut être heureux ou malheureux. اذا هذا لو دينومون هو ديك الاخر اللي كيوقع في الاحداث، يمكن يكون سلبي يمكن يكون ايجابي. يقدر يكون بطبيعة الحال مثلا التكست سيت اون كوميدي، كيكون بطبيعة الحال التكست كوميديا، يعني واحد المسرحية اللي هي كوميدية غالبا كتكون النهاية يعني إذا بغينا نقولوا إيجابية أو سعيدة. بينما لا تراجيدي فحال مثلا بالنسبة للأنتيغون، هاد لا تراجيدي كتكون غالبا كتنتهي بطبيعة الحال بالموت ديال شخصية أو أكثر.
لونتونيم دو سو مو اي اكسبوزيسيون. كما قلنا اكسبوزيسيون هي ما سبق الأحداث، البداية الأحداث، وهنا لو دينومون هي نهاية الأحداث. Dialogue, le dialogue. Situation dans laquelle une personne s'adresse à une autre personne qui lui répond. إذا بطبيعة الحال ملي كيكون واحد الشخصية كتحاور مع شخصية أخرى أو شخصيات أخرى كيتسمى هذاك ديالوغ. Monologue, type de dialogue qui se caractérise par la présence d'une tirade plus ou moins longue prononcée par un personnage qui est seul sur scène. ملي كيكون واحد الشخصية فوق الخشبة وكيكون كيتكلم مع نفسه وكيتكلم يعني بواحد الحوار شوية مطول، هذا هو نورمالمون المونولوج. Dans le monologue, le personnage peut faire part de ses intentions, de ses sentiments, annoncer une décision. يعني في هذا المونولوج علاش كيكون بطبيعة الحال الشخصية كتدوي مع راسها أنها كتكلم كتعبر فيها بطبيعة الحال على الأحاسيس ديالها وداك الشيء بطبيعة الحال اللي ممكن يكون سواء الفرح سواء التعاسة سواء العصبية إلى آخره. كذلك ومثال كتكون مثلا بحال اللي كتناقش واحد القرار اللي غادي تاخذه. إذا فوالا هنا سالينا بطبيعة الحال الفيديو ديال اليوم اللي هو كيدور على لو ليكسيك دو تياتر. إذا عجبكم الفيديو ضغطوا على جيم. إذا كنتم مازال ما اشتركتوش في لاشين اشتركوا بطبيعة الحال باش يوصلكم ديما الجديد ديالنا. وإذا كان شي تعليق أو شي سؤال مرحبا به بطبيعة الحال، أنا موجود باش نرد عليه فورا.